السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد، فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم حتى هو تغيير في تغيير. المهم انا فيما كنبغي نغير شي حاجه في الدار كنصورها معكم. علاش؟ باش تاخذوا فكره اللي بغى ياخذ. لحقاش ديك الكليسه اللي كنت عاودت هذاك النهار اللي في لا تيراس، بزاف البنات خداو فكره وعجباتهم، قال لي والله الا فريمون زوينه، ومشاو سولوا عليها وكيبغيو يبدلوا حتى هما يديروا هكا كليسات. دونك انا اليوم عاود غادي نبدل واحد الشومبر اكوشي بيت ديال النعاس ديال دو بلاص غادي نبدلو. المهم هادو هما النوامس اللي كانوا لداخل. انا ما صورتش لداخل، سمحوا لي دابا خرجت عاد تفكرت بلي نشارك معكم هذا الفيديو هذا. دونك هادو هما النوامس اللي كانوا لداخل، ها هما خرجناهم هنايا. اجي تشوفي الماطلات اللي كانوا هاد الماطلات صغار. دونك انا فكرت انني ندير الماطلات كبار شويه. هادو راه صغار في العرض ديالهم 90 في العرض ستوندار، يعني طاي ستوندار. وهادو هذاك الستيل ديال الحديد والعود كانوا فواحد الوقيته راه هما طوندونس. دونك دابا صافي غادي بارك الله يجعل شي بركه نبدلوهم. خديت هاد الماطلات هادو، الماطلات جاو والعود يحل فيه الله. المهم هادو الماطلات باش كيف ما كتشوفوا هادو عراض من هادوك، عراض عليهم شويه باش كتبان لنا وسيل شويه كبيره وهكا، كيجي فيها الكوفر اللي زوين، كيجي فيها كلشي باين، ماشي بحال هذيك اللي صغيره ضيقه. دونك كتشوفوا هنايا الروينه هادشي كامل اللي كان في الشومبر خرجناه. غنوريكم دابا الشومبر. دونك دابا هذه هي الشومبر، ها هي خويناها. كنفكر دابا الشومبر شو مصبوغه باللون ديالها بيستاش الا كان كيبان في الكاميرا مزيان، والسقف هكا كتشوفوا فيه واحد لاطوش ديال جون الا كتبان راها الفوق في الصفر. دونك انا شنو فكرت؟ هذه هي الفاصاد. هاد الفاصاد هذه هي اللي غادي يجيو فيها النوامس، هي لا تيت ديال النوامس. هاد الفاصاد هذه هي التيت. دونك غادي تجي وحده هنا ووحده هنا، واخا عراض راه كاين ليسباس، راه البيت كبيره. دونك غادي يجيو النوامس هنايا. دونك بعدا نقول لكم النوامس اللي بغيت ندير. فكرت ندير حيت كانوا عندنا نوامس عاديين كيف وريتكم. دابا بغيت ندير النوامس اللي كيكون عندهم من تحت الصندوق، كيتهزوا هكا في داك اللوفي، كيكون الصندوق لتحت كوم سا غادي نستغل ليسباس بزاف. هادوك تيهزوا لك، ديري فيهم الماط، ديري فيهم الشوانط، ديري فيهم بحال هكا حوايج البرد وتخلي حوايج الصيف. المهم غادي كيكونوا ارونجمون مزيان، يعني كتستافدي منه. دونك غادي تجي كيف ما قلت لكم وحده هنا وحده هذا هو العرض ديال الشومبر هذا. وهنايا في هاد الفاصاد هذه فكرت انني ندير بابي بان. دونك بابي بان ما عرفتش، ودابا باقا حيره، يعني كنفكر في شي كولور اللي تكون فيها شي توش ديال هذاك بحال غابيل، هذاك شويه الصفر اللي كاين في السقف. وما عرفتش دابا حيره، تنفكر تنختار شي وين، ولكن غالبا غادي نشوف شي واحد اللي يكون فيه كولور اونيك وميم فيها واحد التوش ديال الصفر تكون كوم غابيل هذاك اللي في السقف. دو توت فاصون انا غادي نفكر ان شاء الله. المهم غادي نديرو هنايا، غادي يكون في لاطيط. و الماليو تنوريكم دابا الماليو. كان عندنا ماليو صغير، دونك غادي نشوف شي ماليو اللي يكون كبير كوليس. انا حاولت ما امكن انني في هاد الشومبر اللي غادي نبدلو دابا يكون فيها بوكو ديسباس، نستغلوا نلعبوا على ليسباس. بحال الماليو غادي نديرو الكوليس، يعني ما غاديش ندير البيبان. والنوامس اللي قلت لكم غادي ندير هذوك اللي فيهم الصندوق لتحت. دونك غادي نلعب شويه على ليسباس وهذا وهذا. صافي هادشي اللي كاين. دونك انا الماطلات جاو، تنمشي ان شاء الله نديكم معايا لعند النجار. راه بريسك فيني، بريسك فيني هادو النوامس مع الماريو ديالهم البلاكار. المهم الكوافوز والكوافوز نسيتو. الكوافوز هو غادي هذاك الستيل الجديد اللي كاين دابا في لا طوندونس، اللي تيكون في المرايه هكا. المهم انا غادي فاش نجي ان شاء الله غادي نشارك معكم كلشي. دابا حنا خونا البيت شطبناه جفناه قاديناه، والبيت الا وريتكم راه مرول لحقاش صافي مع عرفنا اننا غادي نبدلوه. مابقاش كيتسعلوا لينا يسدينو تنرميو فيه الحوايج وهذا كاع مرول. المهم ولكن ان شاء الله فاش غادي يتقاد غادي يبان حسان. انا غادي نوريكم دابا الماريو، شوفوا راه غير صغير باش تاخذوا فكره شنو كيف كان وكيف ولا. دونك هذا هو البلاكار كيف ما شوفوا صغير ديال 3 بورت ولا 3 البيبان. دونك هذا هي صغير، غادي نبدلوه ان شاء الله ببلاكار اللي كبر منه، وغادي نشدوه حتى للسقف كوم سا ما يبقاش كاع تحت فوق منه شي حاجه ويبان البيت معباس. وهذا حيت دائما حنايا عندنا المشكل داك ديال الشوانط والماط وهذا كاين اللي كيديروهم الفوق كيجيو ما صراحه بالديكور ما زوينينش. دونك علاش قررنا غادي نديرو بلاكار ان شاء الله حتى للسقف باش كوم سا كلشي يكون اونكاستري، يعني حتى حاجه يبان البيت هكا البيت يبان نقيق
دونك خليكم معنا تنمشيو نشوفوا ان شاء الله النجار فين وصل داكشي، ونصور لكم فين وصل داكشي، ونصوروا او ميم طون فاش يكون يركب هذا، وتشوفوا دابا شوفوا ضربي بهم واحد الدوره، شوفوا البيت كيف داير هو خاوي، ونشوفوه من بعد فاش غادي يتفرج ان شاء الله. ما تنساوش تتابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. دونك بعد قرار طويل بقيت كنختار في الشكيلات، وهذه هذا هو الشكل اللي خديت اللي غادي ندير الحيط. دابا راه جا المعلم باش يركبوا ليا، دونك انا غادي نصور معكم كيفاش غادي يجي في الحيط، ونوريكم الحيط افون ومن بعد فاش يلصق فيه هاد البابي با. انا وريتكم هذا هو، ونيت فعلا جاني زوين، فيه هاد اللوينات بحال هكا بحال بيستاج، يعني قرابين اللون ديال الشامبر. دونك ان شاء الله نتمنى يجي مزيان، تبعوا معايا شوفوا كيفاش غادي يجي. كوكو، السلام عليكم. حنايا في التتمه ديال هذوك التحضيرات، في التتمه ديال التحضيرات ديال ديك لا شامبر باش نبدلوها. جري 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 جري. المهم ما عرفتش، حاسه باحساس غريب، حيت وقيله الى اول مره غادي نصور لكم في الطوموبيل وانا قابطه الكاميرا بيديا بحال هكا. يعني دائما انا عندي السبوره هنايا فين كنحطها، هي باش كنحطها وكنبقى كنصور، كتبقى فيكس، يعني ما كنبقاش انايا معذبه معاها شاداها. وعاود ديكو الا بغيت نصور اللور بنصور لكم الطريق تكون فيكس، يعني ما عمرني كنت شادها بيديا في الطوموبيل اول مره. ما علينا. المهم حسيت بهذا الاحساس غريب وقلت نقوله، ما عرفتش، انا عندي هاني عندي نيشان. المهم اش بغيت نقول لكم، خرجت، عندي مهم جوج الاغراض. نشوف النجار فين وصل ليا في دوك لي تروك، ونشوف واحد لي كوفغلي فصلتهم. دونك انا مشيت جبتهم الصراحه من عند السيده هي الاولى، عاد غادي نطرق النجار. دونك سبقت السيده لان هي عندها شي غرض باغا تخرج، قلت نمشي لعندها دغيا ناخذهم. انا خديتهم من عندها، عاد بديت كنصور، والنجار حتى نمشيو لعندو. الوغ ها هما لي كوفغلي ديالي. شفتوا هاد الكولور ديالهم زوينه، عجباتني. هاد الكولور هادي فيها البيستاش بحال هكا، بحال شكل ديال الحيط، يعني داك البابي بان اللي درنا في الحيط غادي في نفس لو تيم ديال هكا البيستاش. راه فيها البيستاش هكا، شوفوا. نتمنى انهم يجيو زوينين لان اختاريتهم، ونتمنى ان شاء الله انهم يكونوا زوينين. دابا غادي نمشي نديهم نشوفوا النجار حتى هو فين وصل لينا في داكشي، و نكملوا هاد. عرفتي الصراحه هادشي فيه جرى بزاف، كتبغي تبدلي شي حاجه في الدار وكتندمي. ماشي كتندمي تتعياي، ولكن اونفا فاش كتكون الريزولطا زوينه عاد كتفرحي. المهم داك الجرا وداك التماره وديك تجري منه، وصي هذا وعيط في التليفون لهذا وعندك، وهذا عطل عليا، وهذا خاصها هذه، وهذا ناقصه هذه، وشوفي لي عاود نعبر ونعاود هذه نعاود هذه. المهم كتحاولي انك تكملي داكشي وصافي. الوغ دابا غادي نمشيو باش نشوفوا النجار حتى هو فين وصل لنا داكشي ان شاء الله الا لقيناه، ونصور معكم هذاك الشيء فين وصل. وها نتوما حتى لافان ديال، ماشي حتى لافان ديال الفيديو، لا حتى لافان ديال لا شومبر، حيت هي المهمه. يلا خليكم معنا نمشيو عند النجار. الوغ احنا وصلنا لعند النجار. هذا اللي كتشوفوا مورايا هو الماريو. المهم تتفرجوا، انا غادي نقلب الكاميرا باش تشوفوا معايا هادو فين وصلوا، حيت باقي فيهم شويه الخدمه، و يمكن الكوافوز. المهم غادي نشوف داكشي اللي وصل، اللي افونسا فيه شويه فين وصل، ونوريكم الخدمه كيفاش دايره، تعرفوا شويه على ما يتانستالاو ان شاء الله، وندير بكم تور في الشومبر كامله داك الساعه. فوالا هذا هو البلاكار كيف كتشوفوا، راه عالي حتى للسقف. فوالا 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 فوالا. غادي نحلو كومسا. انا درت كوليس باش نحافظ نيت على لاسباس. كيف ما كتشوفوا ها هو بلي زيطاجير ديالو بهاد المجوره هادو، من كيتسد عليهم هكا الباب كيجي كلشي لداخل. غنحلو الجهه الاخرى. فوالا. والفوق راني قسمتو هكا. المهم حتى يكمل عاد غادي تفهموا. نوريكم دابا غير لافونسمون ديالو فين وصل. هاد المجيرات هكا تيتحلوا حتى هما بسكه. شوفوا فوالا، راه كيف ما كتشوفوا باقي الظهر ديالو ما تقادش. المهم
راه بدا تيبان شويه بالكو هذا فوالا تبارك الله. فاش كتوقفي حداه عالي كبير ونهبطوا لتحت. هذا هو الكوافوز. غادي يجيو هنايا دي لامبا كاليد باش يبان الضو ابيض. هادو باش لقينا بزز باش صوبناهم. دونك ها هو المهم هادشي اللي درنا فوتو. باقي النواميس باقي شحال من حاجه خاصها تخدم. المهم انا جيت ندير غير ليطا دافونسمون وصافي باش ان شاء الله غادي يكمل هادشي كله. راه غادي نصورو معكم في الشومبر مانستالي محطوط مقعد. المهم كي شفتوا معايا داكشي غادي زوين غادي زوين. المهم باقي نويميسيات باقي حتى هذوك المجوره اللي تقطعت ليهم ديك التقطيعه هكا وحلنا باش نقطعوها. والمهم لقى بالحين هذاك النوع ديال العود ما خصوش يضرب شي منشار ولا خصو شي حاجه اللي سبيسيال باش كتقطعو. المهم لقاو لي دوك اللعيبات. باقي هذيك السميطه دوز من الفوق باش وليت هي بيضاء ما يبقاش داك الفرق يبان. شنو قال لي باقي الظهر ديال الماريو كيف ما وريتكم راه شفتوا في لا فيديو. دونك ما بقاش شي حاجه كثيره باش يوجد ان شاء الله الشومبر ويوصل عندنا. غادي يجيب لنا بارتي داكشي كبير وثقيل. يبقى يجيب لنا هكا بارتي ونبقى مره في وصلت شي بارتي نصورها معكم ان شاء الله حتى تكمل لا شومبر. فوالا ها هما النوامس جاو باش نصور الناس وجاو تيهبطوهم. دابا هما جايبينهم غادي ندخلوهم للدار. فوالا هذه هي الناموسيه الاولى في انتظار يجيبوا الثانيه ويطلعوهم للفوق. بس يجيب الماتيريال ديالو باش يخدم. الناموسيه الثانيه دابا غادي يحطوهم باش يديروا لي باش يعرفوا البوزيسيون كيفاش غادي يطلعوهم لانهم ثقال تبارك الله يمحنوهم. اجي خلي باش يدوز عمي. فوالا هما طلعوا الكادر الاول. الصراحه مساكن ثقيل عليهم داكشي. هما جايبين غادي يبان لكم الكادر. انا عندي الروينه هنا مخرجه كلشي الروينه. دونك هنايا الماطلاج كيف ما كتشوفوا هما الماطلاج. دونك غادي تحطوا هنايا ان شاء الله حتى يتحطوا ونشوفوهم كيفاش غادي يجيو. دونك هو بدا تيحط لهم لي زاكسيسوار اللي غيخدم بهم. بدا تيبان لكم شويه هادي لا طيط هادو الجناب. المهم اللي غادي يحط انا اوفوريا ميزور نصور لكم باش تشوفوا داكشي كيفاش غادي يتمونطا. دونك كان هذا هو الجزء الاول من الفيديو ديالنا ديال التغييرات. نتلاقاو ان شاء الله في الجزء الثاني باش نشوفوا الشومبر تكون كامله مكموله. ما تنساوش ديما تهلاو فراسكم.